محمد وأزواجه وذريته وسائر أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. الله الله بأصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي ومن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير أمة قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ذل الله بلا من أهان سلطان الله بلا أهانه الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين والعلماء والصالحين واخذل الكفرة والمبتدئة والملحدة خاصة اليهود والنصارى. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واقتل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم انصر أساكر فلسطين. اللهم خلد ممالك الإسلامية في أنحاء العالم خاصة دولتنا بنغلاديش. اللهم طهر خواصنا وعوامنا من ضرر الفسق والطغيان وزين ظواهرنا وبواطننا بآثار شريعة الإسلام والقرآن. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.